مساء الخير مشاهدين روتانا خليجية وبرنامجنا سيدتي، تحية مني لكم مميزة جدا في حلقتنا اليوم اللي راح يكون فيها الكثير من المواضيع والفقرات من أبو ظبي والرياض وجدة. وفي بداية الحلقة أمسي على زميلاتي خلود وعفوا جيهان ورنيم. مساء الخير يا جيهان. بس أمس خلود وخلود فتعود خلود. شاشة روتانا خليجي. اي صح، ما الومك، صار لي 9 ايام غايبه عن الشاشه. على العموم جمعه مباركه ليكي هدى، وجمعه مباركه لكل مشاهدينا الذين انضموا الينا الى روتانا خليجيه لمتابعتنا في حلقه جديده من سيدتي. اليوم من جده في فقرتنا الاولى سنناقش ظاهره الشخير التي تنغص على الكثير في اوقات راحتهم، وسنناقش ايضا آخر التقنيات المستجدة في هذا المجال للقضاء على هذه الظاهرة أو الحد منها. في الفقرة الثانية سنسلط الضوء على فعاليات مهرجان جدة التاريخية والذي يعد الأول من نوعه في الشرق الأوسط. قبل التفاصيل أنتقل إلى الرياضة وأمسي على الزميلة العزيزة رنيم القبج. مساء الخير رنيم. شكرا لك يا جيهان، ومساء الخير ليكي والمشاهدين الكرام كل متابعي سيدتي في كل مكان. اليوم من الرياض نتكلم أو بيكون ضيوفنا أول فرقة جاز سعودية. التفاصيل مشاهدينا خلال الحلقة، لكن الآن نرجع إلى أبو ظبي نمسي على هدى والجميع في الخير ونبدأ معهم فقرات سيدتي لليوم. مساء الخير يا هدى. بس ان شاء الله بالخير والسرور يا رنيم، واكيد نحن ننطر فقراتك انت وجيهان، لكن احب اذكر مشاهدينا قبل ما نبدا حلقتنا انه يقدرون يشوفون حلقات البرنامج اللي ما شافوها من خلال زياره صفحه البرنامج على اليوتيوب اللي تشوفون الحين على الشاشه، ودائما تفاعلوا معنا مشاهدينا من خلال صفحتنا على الفيسبوك وحسابنا على تويتر وانستغرام. والحين جوله سريعه على اهم عناوين حلقتنا لليوم. في سيدتي اليوم، أمير مكة يدشن مرحلة جديدة في مسيرة جدة التاريخية. أخبار مواقع التواصل الاجتماعي وصفحات سيدتي على الفيسبوك وتويتر. قسم الموسيقى بجمعية الثقافة والفنون بالرياض يطلق أول فرقة جاز. مجموعة عبيات بتوقيع المصممة الإماراتية مريم المدفعي. 23% من النساء يعاني أزواجهن من شخيرهن أثناء النوم. سوبر مام ونصائح تساعدك للتخلص من السلبية. نبدأ مشاهدينا مع فقرتنا الطبية، حيث ذكرت دراسة حديثة أن المصابين بالشخير عادة ما يهملون الأمر، معتقدين أنه لا يشكل خطورة على حياتهم. وتبين أن الشخير مرتبط بعوامل صحية كثيرة يؤدي إهمالها إلى الإصابة بارتفاع السكري والضغط وأمراض القلب. المزيد من التفاصيل مع زميلتي جيهان في جدة. إليك جيهان. شكرا لك هدى. فعلا جزء كبير من حياتنا نقضيه وإحنا نائمين في هذه الرحلة التي نقضيها يوميا مع النوم، إلا أنه في أوقات هذه الرحلة أو في وقت هذه الراحة تظهر بعض المنغصات عند كثير من الناس يعانون منها، وهي ظاهرة الشخير. ولكن ظهرت الآن تقنيات جديدة تعد بوابة أمل للكثير من الناس الذين يعانون من هذه المشكلة. نتعرف على هذه التقنيات مع ضيفنا وضيفكم اليوم البروفيسور خليل سندي، استشاري الأذن والأنف والحنجرة. أهلا بك. أهلا وسهلا فيك. كل عام وانت بخير، كيف الحال؟ بخير ان شاء الله، الحمد لله بخير. استاذ او دكتور خليل، في الاول خليني اعرف من حضرتكم لماذا نشخر؟ ايش هي الاسباب اللي تخلينا نشخر؟ معظم اسباب الشخير بالنسبه للناس يكون انسداد في مجرى التنفس العلوي. نعم. الاطفال بيكون سببها نتيجه لتضخم في القرن في اللوز او في اللحميات، وهذه عمليه بسيطه جدا نقدر نشخصها عن طريق الفحص او عن طريق اشعه، وعلاجها سهل جدا. طب احنا تكلمنا في البدايه دكتور على الدراسه الحديثه والتقنيات الحديثه التي ظهرت الان للحد من هذه الظاهره، لو تحدثنا بالتفاصيل عن هذه التقنيات. حاضر. بالنسبه للكبار في العاده بيكون نتيجه لانسداد مجرى التنفس، وهو يمكن يكون نتيجه انحراف في الحاجز الانفي او تضخم في القرنيات الانفيه او تهدل في سقف الحلق نتيجه للانسداد المزمن في الانف، أو تضخم في اللوزتين أو تضخم في ظهر اللسان. وفي الأول كانت التشخيص كان صعب. الآن ممكن نشخص المشكلة عن طريق فحص المريض بطريقة معينة، عمل أشعات معينة، وبالتالي نقدر نحدد
فين المشكله ونعالجها. معظم المشاكل بتكون نتيجه لتضخم في القرنيات الانفيه، انحراف في الحجز الانفي، بتعمل انسداد، فالمريض لما يشفط يقوم يفضل يشفط الهواء كثير، وبيساعد هذا اكثر في عمليه انه هو بيخلي سقف الحلق يتهدل ويهتز اثناء النوم ويبدا الشخير. يعني الجديد الان انه وسائل الكشف عن الاسباب بالضبط هي اللي صار فيها تحديد. هذه خلتنا نقدر نحدد فين المشكله. ممتاز. وبعدين بعد كده تطورت العمليات، كنا اول نسوي عمليات معينه، الان تغيرت نتيجه العمليات، لانه المريض اللي بيشخر في العاده بيكون حالته صعبه جدا، ضغطه مرتفع، وزنه زايد، صعوبه في التنفس، نسبه الاكسجين عنده تقل، فكان المرضى هذول يحتاجوا ان يخشوا في العنايه مركزه وفحوصات كثيره قبل العمليه وبعد العمليه. الان العمليات هذه كلها صارت تتم بطريقه معينه، التقنيه بتقل، يعني مثلا نستعمل الراديو فريكونسي اللي هي كي القناه الانفيه باشعه الراديو فريكونسي، وهذه بتساعد انه ما تصير انتفاخات في الانف بعد العمليه، فالمريض يتنفس بسرعه. حتى عمليات الانف كنا الاول بيحطوا حشوات في الانف، الان ما بنحط حشوات، فالمريض بيتنفس بعد العمليه بسرعه، ما يصير عنده انسداد، تصير المشكله. نفس الشيء بالنسبه للوز، كنا بنشيل اللوز ونشيل سقف الحلق، بنسيب المنطقه كلها تألم. الان بنسويه بطريقه معينه بحيث انه يخف الالم ويخف الانتفاخات اللي بتحصل اثناء بعد العمليه، وبالتالي المريض ممكن يسوي العمليه في يوم واحد، المريض يخرج في نفس اليوم. ما لها اي اعراض جانبيه؟ هي العرض الوحيد بس انها مؤلمه. والالم هذا في نفس ولا بعد العمليه؟ لا بعد العمليه، اثناء العمليه بتتم تحت التدعيم عام، لكن بعد العمليه مؤلمه، فبنسوي طرق معينه بحيث نخفف الالم على المريض بعمليه احنا نقفل الجرح بطريقه معينه، بندي مسكنات معينه، وبالتالي المريض بيرتاح، والنتائج كلها بتكون ما شاء الله تبارك الله كويس. طيب دكتور، هذه العمليات دائما الواحد بيتخوف من انه هو يسويها ويعني يخوض كل هذه المرحله ومرحله الالم، ويقول لك بعد كده لازم اسويها مره ثانيه، هل هذا صحيح؟ لا، هو حكايه انه يسويها، في ناس بيسووا العمليات هذه على جزئين وثلاث اجزاء، يعني يسوي الانف الاول وبعدين يسوي الحلق مره ثانيه. طبعا اول شيء العلم تطور، والمريض ما يبغى يروح كل يوم الثاني في المستشفى، فنحاول نسويها كلها في جلسه واحده في يوم واحد ويرتاح المريض بعد كده. طب تفضلي. لا تفضل. اهم شيء في الموضوع انا كنت انه مضاعفات الشخير، الناس كثير بيتهاونوا به. الشخير من الناحيه الاجتماعيه طبعا الواحد يشخر في البيت مو كويس. بالنسبه للزوج او الزوجه مثلا بتتزعج وبتنام في غرفه ثانيه، لكن المريض يحس انه تعبان مرهق ينام على نفسه. المشاكل الثانيه اللي ما بنشوفها احنا، وهي عمليه انه بتاثر على القلب، بتاثر على الضغط، بتاثر على التركيز، وفي بعض الاحيان ممكن تؤدي الى حوادث، لانه المريض ممكن ينام هو في السياره لانه ما بيرتاح في نومه. ففي مشاكل كثيره، وهذه بعض الاحيان ممكن تؤدي الى سمح الله الى مضاعفات اسوء واسوء. هل يعني هذا تساهلنا احنا كمجتمع مثلا، خلينا نتكلم عن المجتمع السعودي، تساهلنا لانه احنا يعني تعودنا على هذا الصوت في بيوتنا، ولا ايش، ولا هي قله توعيه، ولا هي ايش بالضبط؟ هي مشكلتها انه يعني المريض ما يجينا غير لما تكون حالته سيئه جدا، احنا بنحاول الا لما يحس بمرض عضوي او وجع الم عضوي غير الشخير، بالزبط. لكن الشخير ظاهره تعودنا عليها في هم الناس كل شيء يقول لك انت تعودت عليه، لا انت لازم الانسان ما يشخر. اللي بيشخر معناه في مشكله. دائما احنا بنتساهل في المشاكل. صح. يعني انا عندي انسداد في انفي وهو صغير، قالوا له عندك انسداد، عمره 20 سنه 22 سنه 23 سنه، قالوا عندك انسداد، لا ما ابغى اسوي، انا ما اشتكي، انا مش عارف ايه. طب وهذه المشكله حتزيد، حتبدا تعمل مشاكل مستقبلا على حكايه انسداد الانف والشخير وكتمه الانف والمجنان. يعني ما بتتوقف المشاكل دحين، صح؟ سويها انت بصحتك الان احسن ما انك انت تنتقل اللي يصير عندك سكر وضغط ومشاكل، بعدين العمليه تصير فيها مضاعفات كثيره. صح. ففي ناس كثير من بدري نقول لهم سويها عشان لا تحصل في مشكله مستقبليه. طب دكتور، احنا سمعنا يعني وشفنا كمان دحين يمكن بتنعرض بعض الصور لحضراتكم في العياده، ان انت بتعتمد في التشخيص على جهاز موجود هو النوع الاول، او يعتبر من احدث نوع في الشرق الاوسط، صح؟ تحدثنا عن هذا الجهاز. هو المشكله في الاجهزه كلها انه الواحد بيحاول انه هو يستفيد بالتقنيه اللي بيفرزها العالم، بحيث ان انا اقدر استفيد منها والمريض يفهم مشكلته. فبنحاول نصور الاشياء ونوري له هي بطريقه معينه، وفي نفس الوقت بنحاول بقدر الامكان انه المريض يفهم مشكلته 100% من حيث التشخيص، من حيث المضاعفات، ومن حيث ايش مستقبلا حيصير. معظم الناس يقولوا يا دكتور انا قالوا لي حتتعاد العمليه. قلت له ما حتتعاد. انا يقول له ترجع مره ثانيه اللحميه. صح، هذه كلنا يعني في بعض الاحيان في غلط على الدكاتره اللي ما بيفهم مريضه مشكلته، واحد. واثنين، سوء الفهم بين الناس بينقل يقول لك انا يعني مثلا مثال بسيط، لحميه يقول لك انا عندي، يقول اللحميه ترجع. طب في 3 لحميات في الانف، اي واحده انت تتكلم عليها كمريض؟ صح. هذا السؤال اللي اقصد عليه، انه المريض لازم هي واجب الطبيب انه يفهم مريضه
ايش مشكلته بالضبط، يوري له هي بالصور، يوري له هي بقدامه، حتى انه المريض يفهم مشكلته وما يصير في نوع من اللغط ما بين العامه وما بين حتى الاطباء. صحيح. اللي يعني ما يبغى يبذل مجهود انه يفهم مريضه. صح صح صح. واحنا يعني شعب صرنا يعني نتساهل في هذا الموضوع. نحن صار حديث صوالين اكثر من هو ان انا اروح اسال متخصص او استشاري. من حق انا يعجبني المريض اللي يجي يسال ويفهم ويقول لي انا شفته وانا ما شفته، هذا كويس، معناه المريض يهتم بنفسه، يبغى يفهم مشكلته. انا بقول للمريض حتى اكتب الاسئله، هذه ما معناها انك انت مثلا نفسيتك تعبانه شيء، بالعكس عشان تتذكر الاسئله. بتجي عند الدكتور نص الاسئله بتنساها. حط الاسئله، اسالني هي، اجاوبك عليها كلها، تخرج مبسوط، ولا انك تخرج تعالي مره ثانيه اسالك اجاوبك على اسئلتك كلها، بحيث انك انت تفهم مشكلتك مضبوط، عشان لا يصير في لبس مستقبلا. هل عندنا احنا الثقافه هذه؟ هل دكاترتنا يعني كده صدرهم واسع رحب ان هم يسمعوا يقول، ولا تحس انه هو يعني بيكلمك بعجرفه صراحه ساعات ما يبغى يرد على في اشياء زي كذا، اللي يقول لك انا استاذ كبير ما اقدر، يعني ليه تسالني اسئله زي كذا؟ هذا واحد. بعض الاحيان يكون الدكتور ما عنده وقت، بالذات دحين مع المستشفيات، الضغط على المستشفيات والامراض الكثيره اللي بتحصل، الدكتور ما عنده وقت. طيب يعني معذور المريض كمان، مريض معذور، والدكتور بعض الاحيان ما بيبذل جهد اكثر مع المريض. فبالذات في الشغلات اللي زي كذا مهمه جدا المريض يفهم مشكلته ويحاول يجاوبه، ويفهم في النهايه انه المريض وصل لعمليه اقتناع. صحيح. قبل اي شيء. صحيح. لانه هذه بتوفر عليه، انا لما اثق المريض يثق فيا، هذا نص العلاج. صح. والنص الثاني شويه شطاره بشويه ادويه وشويه عمليات. صح. لكن الثقه هذه نص العلاج. اذا انا قدرت اثق المريض يثق فيا ويديني ثقته كامله فيا، خلاص. صحيح. هذا انا وصلت للمرحله اللي انا ابغاها، ان انا اقدر بعد كده اقنع المريض باي حاجه. طب بروفيسور خليل، احنا لما دخلنا العياده حقتك لقيناها اشبه بمحل العاب، ايش السر في الموضوع؟ فيه شغلتين، الشغله الاولانيه انه بحاول اجيب انا اشياء معينه تلهي الطفل وهو جالس برا بيشوف اشياء لعب واشياء زي كذا، بحيث انه ما يعني عمليه الانتظار تكون عنده متعه اكثر ما تكون ممل، وما يضايق المرضى الثانيين. هذا واحد. صحيح. اثنين، الاطفال الصغار في العاده يروحوا الدكاتره معظمهم بياخذوا ابر ومش عارف ايه وتطعيمات، فيخافوا من شيء اسمه طبيب. لا، وحتى دكتور الانف والاذن والحزن اللي قاعد يعني بيمسك لهم الاشياء اللي يعني اكثر شيء تضايقه. فكانت الفكره كلها ان انا اخلي الطفل هذا برضه ناس يثق فيا، فحيث انه انا لما يجيني العياده بدي له هديه حلوه. اذا طفله صغيره بدي لها عروسه، بدي ولد صغير بدي له عربيه، فصاروا الاطفال ينبسطوا لما يجوني. وهذه مهمه جدا، انا عمليه كسب الثقه من الطفل. طبعا. فبعد كده اي حاجه بتصير هي بيرتاح. صحيح. فعمليه انه انا مثلا استمتع في عمليه ان اروح اجيب هديه للطفل هذا وادي له، هي نوع من الاستمتاع، نوع من رد الفعل انه الطفل هذا جاني. صحيح. لا اكثر ولا اقل. وبالفعل يخلي الطفل الصغير بيقول لاهله ما اروح غير الدكتور ابو سياره، الدكتور ابو لعبه او الدكتور ابو حلاوه. يعني عمليه انه خلاص هو هذه ثقه. حتى الاهل بينبسطوا، انت لما تعالج الطفل الاهل بيرتاحوا للطبيب هذا، مو عشان يعني الواحد انه ما هي عمليه انه بيع شيء، بس هي عمليه انه مكسب وثقه للاهل والطفل، حتى انت ترتاح وانت بتعالجه كمان. بالفعل. المريض بيجلس كيفك يا بابا، كيف حالك، يجلس على الكرسي، ما يحتاج انه يبكي او يزعق او شيء، وتلاقي المريض مستسلم، الطفل هذا ملاك، ما هو شيطان في العياده جالس يقلب الدنيا. يعطيك الف عافيه دكتور، شرفتنا في سيدتي. شكرا لك. شكرا جزيلا. مشاهدينا احنا متابعين معكم سيدتي، ولكن بعد هذا الفاصل خليكم معنا. سيدتي نت، معك اثناء دراستك، معك في مملكتك، ومجلة سيدتي لكل فرد من عائلتك. سيدتي وموقعها الجديد، لكم ومعكم كل لحظة. أنت متفوقة معها والطموحة معها، أنت السعيدة معها، الرابحة معها، أنت الشابة الدائمة. سيدتي، سيدة المجلات العربية.